يا هلا مرحبا فيكم، يا هلا وسهلا. اليوم أنا طبعا في منزل الجميل الدكتور هاني ناظر الملقب بسفير الفن السعودي. أول شيء حيصير ساخن الحوار. أي بداها باللقب. طبعا مين اللي لقبك سفير الفن السعودي، وإيش السبب اللي قالوا يعني أنت سفير الفن السعودي؟ هل من عمل، هل من إيش، ومين اللي لقبك؟ اللي لقبني لها تحية في رمضان أن أقول لها صاحبة السمو الملك الأميرة بسمة بن سعود، كل سنة وأنت طيبة يا أميرة. قالت أحب أقول لها السفير، وفي مجلس كنت فيه أنا والفنان عبد الله رشاد والدكتور عبير السمكري الأديبة في بيتها في قصرها. قالت هذا السفير. سألت سؤال، قالت السفير برا ولا جوا؟ أيوة. قالوا برا. قالت هذا وهو صغير برا. أعطيتك إجابة السؤالين. حلو. طيب أنت من خلال لقب سفير الفن السعودي، هل تحس أن اللقب أنت قدمت فيه بصمات فعلا أن أنا أستحق أكون سفير الفن السعودي الآن وسابقا وبالحاضر؟ أنت طبعا لا ننسى هاني ناظر هو السفير الأصلي من الفنانين السعوديين الأوائل اللي مثل في الدراما مثلا المصرية والعربية. هو أول ممثل مع وقتها كان مع نجمة الجماهير شريهان من القلة القلائل. طيب الاستمرارية في هذا اللقب والاستمرارية في السفارة من دولة إلى دولة، وين رحت بعدين؟ إيش الدول اللي شاركت فيها؟ الحقيقة اللقب جاء ترى عام 2000 وأنا الأميرة يعني لما أطلقته كان مرة متأخر، يعني بعد 30 أو 35 سنة من مرحلتي اللي بدأت فيها في الدراما السعودية. بدأت في وقت مبكر من مصر، عفوا من الأردن، ثم مصر وسوريا ولبنان الأمارات. وما كنت سفير الفن السعودي كلقب، بس كنت سفير الفن السعودي كشاب صغير يافع. كنت صغير كذا، ما تذكروني، كنت كذا فيها وسامة شوية، وما زلت ألفت النظر شوية في هذا الوقت المبكر. على طاري لفت النظر هنا، ضروري يعرفون الجمهور من المحاربين لك من بعض الزملاء اللي ايش الحليوه هذا اللي ماكل علينا الجو. خلينا ندخل كذا على طول بعيدا عن الحوار شيق. ايه والله انا اكل لهم كل تقدير واحترام ومحبه، خلوني خارجا كذا، خارج المضمار وخارج السر. لكن اثبتت لهم اثبات عملي اني عملت اعلام لوحدي. ايوه، اعلام لوحدي وجمهور، وابتكرت دراما اول مره تسجل باسمي من خلال هذا التطبيق اللي احنا فيه. احنا سناب صح؟ طبعا احنا سناب. ارجعوا لاداره السناب في الفتره هذيك، الناس تصور يوميات وكافي وبحر، وانا اصور دراما في 10 ثواني. جاني شهاده مبتكر مخترع من السناب، يعني شهد لي اهلها. نعم. وهذا كان هذا البغبغان حقي. ان شاء الله يقول في عبارات انا علمته، ان شاء الله يقولها قالها حستوقفكم. بصماتك الفنيه بشكل سريع. خليني اول شيء اجاوب على سؤالك اول لانه مهم. اي اني منذ فتره صغيره لما كنا نطلع كدراما كانوا يقولوا لنا عندكم دراما سعوديه؟ الاخوه العرب كانوا يستغربوا، عندكم دراما؟ انتوا يعني الحرمين وحرام ويسمعوا التصادم مع التيار الديني والقوه اللي كان. ليس الان، انا بتكلم ليس الان، انتوا في عز. الان انتوا في عز. احنا كنا تصادم، مسرحيه توقف الستار وقفوها، الفصل بين الجمهور. الكلام هذا قبل يمكن 25 سنه 30 سنه الفتره هذه. صعوبات، تكسر لوحاتنا عشان ناظر للانتاج الفني. كان عندي مكتب يكسروا لوحه، كاتب ناظر جايب ترخيص من الاعلام وجايب ترخيصي واموري وكلها ويكسروا لوحه. الحمد لله الان طبعا مع صاحب الرؤيه ولي العهد سمو ولي العهد الامير محمد بن سلمان خلى الثقافه والفن يعني شأن. مصدر ورزانة ورمز في ساحة المملكة العربية السعودية في الوسط الفني السعودي والعربي. هذا صحيح، حفظه الله ورعاه وكل من كان معه وعاونه في هذه المجالات. اختلف الأمر كليا. ففي تلك الفترة الصعبة رفعت العلم السعودي، لأنه بيقدموني الممثل السعودي